السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ان شاء الله باذن الله مع بعض في فيديو النهارده هنكمل شرح محاضرات الفارماكولوجي في مديول الريسبيراتوري سيستم، واللي هنتكلم فيها النهارده تحت عنوان دراج ثيرابي اوف كف. في فيديو النهارده يا شباب هنتكلم فيها عن الادويه اللي ممكن استخدمها في علاج الكحه. طبعا احنا عارفين ان الكحه دي المفروض انها حاجه طبيعيه جدا، تلاقيك قاعد في امان الله او كنت بتاكل او الى اخره وتلاقيك كحت لك كحتين. هل دي فيها مشكله؟ هل دي محتاجه ادويه؟ اكيد لا. ولكن الكحة دي أحيانًا بتبقى عبارة عن symptoms المرض مثلًا، أو تبقى pathological وبالتالي بتبقى دائمة، ممكن المريض ييجي يشتكي لي إن بقى له 3، 4 أيام، بقى له أسبوعين، 3، بقى له شهر، شهرين، عنده كحة مش راضية تُقف. في الحالة دي أنا محتاج أعالجها وأوقّفها، اتفقنا؟ أشوف السبب بتاعها، أعالج السبب وفي نفس الوقت أوقّف الكحة دي. ده اللي أنا جاي أعلّمه لك النهارده في محاضرة النهارده اللي هتبقى إن شاء الله محاضرة سهلة جدًا، سواء من حيث الفهم، سواء كذلك من حيث المذاكرة، ولكنها مهمة، لإنك أنت كدكتور لسه في بداية طريقك تلاقي حد بيقول لك يا دكتور أنا عندي كحة آخد إيه؟ تعالَ مع بعض نجاوب السؤال ده بعد ما تصلي على الحبيب عليه الصلاة والسلام. مبدئيًا كده لو جيت الأول أفهّمك يعني إيه كَف أو يعني إيه كحة، بنقول إنها عبارة عن defense mechanism of respiratory system. ده عبارة عن ميكانيزم دفاعي للجهاز التنفسي. بمعنى إيه؟ بمعنى لو إحنا بنتنفس أثناء الشهيق، أثناء دخول الهوا، لو في particles كبيرة دخلت عندك من الهوا بتعلق عندي في النوز، وبعد كده تلاقيك بتعطس، يبقى ده أول defense mechanism عندي. طيب، طب لو هي particles صغيرة هتعدي النوز وتدخل عندي على الlarynx والتراكية والبرونكاي، وهناك بيبقوا متبطنين بطبقة من الميوكس، بطبقة من المخاط، وخلايا عليها سيليا أهداب. المهم، المادة الغريبة اللي دخلت دي هتعلق على سطح الميوكس، وتبدأ السيليا تحركها لفوق، وبعد كده جنابك هتبدأ تكح عشان تطرد المادة دي بره الجهاز التنفسي وتتفها بره أو تكحها وترميها بره. يبقى نفهم بقى إزاي بيحصل عندي الكف ده. يبقى هو عبارة عن defense mechanism الجسم بيستخدمه عشان تبدأ إنك إيه، تتجنب أي particles تدخل جوه. وأحيانًا بيبقى عبارة عن defense mechanism أثناء الinflammation. شخص مثلًا عنده bronchitis، عنده نيومونيا، عنده بقى أي infection منسي أو inflammation في الجهاز التنفسي، وقُلت لك إن من ضمن مثلًا أعراضه إنه ييجي له كَف، فأصبح الكَف ده بالنسبة لي يعتبر إيه، يعتبر medical sign، يعتبر حاجة reason، سبب يخلّي الpatient بتاعي يروح المستشفى عشان يسأل على السبب اللي عنده للكحة دي، وبالتالي دي حاجة كويسة بالنسبة لي الكَف ده. طيب، بيفكّرك هنا بالميكانيزم اللي بيحصل بيه الكَف وركّز معايا، بيقول لك عندي إن في بعض المواد اللي هي trigger أو الirritant اللي هي المواد المحفّزة ديّة، زي مثلًا شخص بيدخّن، في بعض الروائح البرفان، في عندي ممكن بيزعّق speaking بصوت عالي، ممكن الexercise cold air eating، حاجات كتيرة ممكن عندي تعمل لي irritation لإيه، للجهاز التنفسي. المادة اللي دخلت وهتبقى تعمل irritation للخلايا بتاعتك، اللي هيحس عندي بالirritation حاجة اسمها الcough receptor. يبقى أنا عندي receptors موجودة في الlarynx، موجودة في التراكية، موجودة في البرونكاي، واللي هي اسمها cough receptor. بتتحسس هذا الirritation وتبدأ تبعت إشارة إلى الcenter بتاعي اللي هو الcough center اللي موجود في المظلة، وهناك الcough center بتاعي يبعت إشارة بقى عن طريق الإيه، عن طريق الجهاز التنفسي، يبعت إشارة عن طريق الnervous system للجهاز التنفسي يقول له ابدأ اعمل كحة. طب الكحة دي بتحصل إزاي؟ قال لك أنت بتكتم نفسك مرة واحدة، فجأة كده تلاقيك كتمت نفسك، وفي نفس الوقت قفلت الglottis، قفلت الأحبال الصوتية اللي موجودة في الlarynx. فلما جنابك تكتم نفسك وتحبس المجرى بتاع الهواء، الضغط يبدأ يزيد هنا، تمام؟ الضغط يزيد هنا مرة واحدة. بعد كده تقوم أنت فاتح مرة واحدة الglottis، فاتح مرة واحدة الأحبال الصوتية والlarynx بتاعتك، يقوم طالع الهوا مرة واحدة، فالقوة بتاعة دفع الهوا تقوم زقة معاها أي particle موجود عندي في الطريق. يبقى تلاقيك بتعمل كده. شايف أنت ديّة هتلاقيك بتزنق شوية على الlarynx، على منطقة في العنق كده اللي هي الحنجرة عندي، تلاقيك زنقت عليها شوية وأنت بتفتح الهوا بيحصل الصوت ده. ليه؟ لإن نتيجة خبطة الهوا في الأحبال الصوتية اللي موجودة في الlarynx أول ما فتحت. تمام كده يا شباب؟ ده الميكانيزم بتاع الإيه، بتاع صاحبنا الكَف. يبقى مادة دخلت عملت irritation للكَف receptor، بعت إشارة للvagus nerve إلى الcentral عندي اللي هو الكَف center اللي في الbrain، والكَف center اللي في الbrain هيبعت إشارة بقى للrespiratory system إن هو اتفضل اعمل كَف. تمام كده؟ طيب، بنقول إن الكَف دي زي ما اتفقنا هو يعتبر defense mechanism، وجنابك هتكح كحتين، 3، 4، 10 يا سيدي لحد ما تطلّع اللي أنت موجود جواك. ولكن الكحة دي بتبقى عندي نوعين لو هي قعدت فترة طويلة. في عندي حاجة اسمها dry cough وحاجة اسمها الwet cough. كلمة dry يعني كحة ناشفة، تلاقي الشخص ده عمّال يكح كحة ناشفة ما فيش فيها أي sputum أو مخاط بيخرج مع الكحة، تمام كده؟ ودي بتبقى تقريبًا عبارة عن إيه، عبارة عن مادة دخلت عملت irritation عندي، دخلت عندي على الجهاز التنفسي وعملت irritation، تمام كده؟ وحفّزت الإيه، حفّزت الcough receptor إن هو يبدأ يعمل الكحة دي. وطبعًا نتيجة inflammation مثلًا، وليكن في inflammation موجود وبيطلّع مادة، والمادة دي عمّالة تعمل irritation لفترة طويلة، فتلاقي عندك كَف لفترة طويلة. النقطة التانية اللي هي الميوكس بقى، اللي بيبقى فيها wet، باقول عليها wet cough، أو اسمها التاني اللي هو productive cough، ودي اللي بيبقى فيها sputum بقى.
تمام كده. هنا في الحالة دي باقول إن الكف دي ليها هدف، يعني مش عمّال على بطّال كده لأ، الهدف فيها إن في عندي زيادة في الميوكس أصلًا، فأنت عمّال تكح بتحاول تطرد الميوكس ده، عشان كده الكحة بتطلع ببلغم. تمام كده يا شباب؟ طيب لو أنا عايز أعالج مريض جاي لي بدراي كاف، تتوقع كده هو عنده في سبب مقنع إن هو يكح؟ لأ، الكحة اللي جاية له ديّة حاجة كده بسبب inflammation. خلاص يا سيدي أنا هادّي antibiotic أدّي أدوية تعالج المشكلة الأساسية، بس أنا عايز أوقّف الكحة، يبقى أدّي دوا يروح يشتغل على الميكانيزم بتاع الكف ويمنعه، سواء إن هو يشتغل على الreceptors بتاعة الكف أو يروح يشتغل على الbrain ويمنع الإيه، الcough center اللي كان في الbrain. باسمي الأدوية دي إيه، antitussive. يبقى الأدوية اللي باستخدمها في علاج الdry cough اسمها antitussive زي ما هنشوف دلوقتي. لكن لو شخص عنده ويت كف ما ينفعش تروح تدّي له أنتيتاسيف، لأ، أنا محتاجه يقعد يكح عشان يطلّع السبيوتم، بس عايزه يكح كحّتين ويخلص السبيوتم اللي متخزن ده. يبقى أنت تدّي حاجة تسهّل خروج السبيوتم، تسهّل ذوبانية الميوكس. تمام كده يا شباب؟ طيب تاني، ده عبارة عن dry cough واللي ممكن يحصل مثلًا في مريض الأزمة، المرض اللي عنده برد، المريض اللي عنده جِرد أو ارتجاع للمريء، وغيرها من الالرجي والانفكشن الباقيه. الويت كف برضو نفس الكلام، ممكن برضو في حالات الانفلونزا، في حالات الكولد، في حالات برضو الانفكشن او الانفلاميشن اللي ممكن يحصل او الاوبستراكشن في الجهاز التنفسي. بس الفرق ما بينهم هنا في سبيوتم وبالتالي الكحه ليها سبب، لكن هنا عندي مجرد الانفلاميشن والماده الاريتنت اللي ظهرت هي اللي عامله لي الكحه دي، فما تنفعنيش الكلام ده. طيب لو انت فاكر لما كنت بقول لك اي انفلاميشن بيحصل عندي بيطلع بعض المواد في الدم، زي مثلا حاجه اسمها البراديكاينين وحاجه اسمها سابستنس بي. والبراديكاينين ده كمان لو أنت جنابك ما بتاخد ACE inhibitor، يعني تاخد أدوية اللي هي اسمها ACE inhibitor دي، البراديكاينين مش هيتكسر، وسبستانس بي برضه مش هتتكسر، ويبدأ إن هم يكملوا طريقهم. يبقى المفروض إن الACE في عندي إنزيم اسمه الأنجيوتنسين converting enzyme، المفروض إنه بيكسر البراديكاينين وبيكسر كذلك السبستانس بي. جنابك لو أخدت أدوية هيمنع التكسير ده، تمام، وبالتالي هتبدا عندي السبستنس بي والبراديكاينين ياثروا عندي في الجسم، بالاضافه لان الانفلاميشن بتاعي ده بيروح يزود كمان حاجات زي البروستاجلاندين، زي اليوكوتراين، زي الهستامين، حاجات كلها اخدناها بتظهر اثناء الانفلاميشن والانفكشن للجهاز التنفسي. المشكله بقى ان كل ده بيروح يحفز الخلايا اللي موجوده عندي في الجهاز التنفسي، اللي هي عندي حاجه اسمها تايب جي ريسبتورز، واللي بدورها بتحفز الكف ريسبتور. كل دول هيساهموا في حصول الكف. يبقى اي انفلاميشن ممكن يحصل في الجهاز التنفسي يا شباب هيعمل irritation للكف ريسبتور، فيسبب ظهور الكف على المريض، فيجي المريض يشتكي لي يقول لي يا دكتور انا عندي كحه، ابدا بقى ادور على سبب الكحه. طيب طلعت يا سيدي في عندي بكتيريال انفكشن، ادي له انتي بايوتيك، ولكن في نفس الوقت انا عايز اوقف الكحه اللي عنده، يبقى اروح اعالج الدراي كف اللي عنده. طيب لو شخص عنده برونكايتس مثلا واستنتجت ان عنده برونكايتس ده بيبقى عندي انفلاميشن في البرونكاي، ولكن البرونكاي دي من الاماكن اللي كان فيها ميوكس، فانفلاميشن لو حصل فيها هيزيد عندي افراز الميوكس، وبالتالي الكحه اللي عنده دي سببها مقنع ان هو عايز يطرد الميوكس الزياده اللي اتكون عندي. تمام. في الحاله دي لو انا عايز اعالج الكحه اللي عنده لازم اديله ماده ايه تزود افراز الميوكس وتكسيره. طيب تعالى بقى نتكلم واحده واحده عن موضوعنا بتاع النهارده. بس قبل برضه ما اتكلم معاك، يعني في ورق عندك، في ورق بتاع النوت الكليه هتلاقيه بيفكرك بحاجه اسمها اكيوت وكرونيك كف. كلمه اكيوت كف دي بتبقى نتيجه ريسبيراتوري انفكشن غالبا، يعني زي ما احنا قلنا، ولكن يا شباب بتبقى فكرتها انها بتبقى عند المريض يجي يشتكي لي من عنده كحه مدتها تقريبا حوالي اقل من 3 اسابيع. يقول لي مثلا والله بقى لي 3 ايام عمال اكح والكحه مش راضيه تقف، بقى لي 5 ايام، بقى لي اسبوع، اسبوعين، لحد 3 اسابيع، بسميها اكيوت. تمام. طيب في عندي حاجه اسمها سب اكيوت، ودي انت مش مطالب بيها، يقول لك من 3 اسابيع لحد كام، لحد تقريبا 8 اسابيع. اكتر من 8 اسابيع بيعاني من كحه يبقى الشخص ده عنده كرونيك كف، يبقى الشخص ده عنده ايه، عنده كرونيك كف. طيب مش مهم بالنسبه لي برضو الفكره بقى اللي عندي اللي هي ازاي بتعمل مانجمنت للكف. هقول لك ان يا اما استخدم ادويه، طبعا لازم اول حاجه اعالج المشكله الاساسيه، الشخص ده عنده انفكشن ادي له انتي بايوتيك مثلا، علاج البكتيريا، اعالج المشكله الاساسيه. ومن ضمن بقى الادويه اللي بديها بدي ادويه تعالج الاعراض، يعني مثلا المريض ده عنده كف ابدا اعالج بقى الكف بتاعتي على حسبها. تمام. طيب تعالى نمسك بقى مجموعه معانا في الادويه بتاعتي ديت. اول حاجه يا شباب عندي حاجه اسمها الكاب سبريسنت اللي هي الانتي تصف. يبقى اول مجموعه من الادويه اسمها ايه، اسمها الانتي تصف دراج. تمام كده. طيب الانتي تصف دراج جاي بديها ليه، تو ستوب لي دراي كف، انا لازم اوقف دراي كف، يبقى بديها بس في حالات ايه، الدراي كف، الكحه الناشفه. تمام. ليه، بهدف اني اوقف الكف نهائيا. طب هي بتشتغل ازاي، قال لك بكل بساطه، احنا اتفقنا ان الكف عشان يحصل الماده بتاعتي هتروح تحفز الكف ريسبتور اللي موجوده عندي في اللارنكس وتراكيه والبرونكاي. تمام. اللي بدورها هتبعت اشاره عن طريق الفيجاس نيرف للسنترال كاف سنتر، السنتر اللي بتاع اللي في البرين، والكاف سنتر بدوره ده هيبعت اشاره للارنكس والريسبيراتوري ماسلز بتاعتي ان هي تقفل الاحبال الصوتيه، فتحبس لك النفس فتره طويله، واقوم فاتحها مره واحده فهيخرج عندي النفس مره واحده بصوره كف بقى، فيحصل عندي الكف. ده كان الميكانيزم. طيب الادويه بتاعتي ديت يا شباب انا عايز اوقف الميكانيزم ده، انا عايز امنع حصول كف تماما، يبقى اروح ادي ايه،
اروح اقفل الريسبتورز اللي موجوده عندي، يبقى عندي حاجه تشتغل على الريسبتور بسميها بريفرال انتي تصف، لانها تشتغل عندي على البريفرال ميكانيزم، يعني على الريسبتورز نفسه. او تبقى حاجه هتشتغل سنترال، يعني ادي حاجه تروح تشتغل عندي على الكفر سنتر وتقفله خالص. تمام، يبقى انا عندي مكانين ممكن استخدم عليهم الادويه بتاعتي. طيب فيقول لك عندي، يبقى الديفينيشن بتاعت الانتي تصف ممكن نديها ديفينيشن نقول ان هو ايه، ان هو عباره عن انهبيشن للكف ريسبتور، تمام، او انهبيشن بشكل عام للكف، او ريديوس بشكل عام للكف. طيب عندي منها نوعين، حاجه اسمها بريفرال وحاجه اسمها سنترال. ها، كلمه بريفرال يعني ايه؟ يعني هقلل الانبوت ستيمولاي، هقلل الاشارات المحفزه للكف ريسبتور، هروح اقفل انا الكف ريسبتور، في الحاله دي مش هيحصل عندي ستيميوليشن. امال السنترال لا، فكرتها انها هتروح على المضله وتقفل عندي الكف سنترال اللي موجود في المضله، وبالتالي تمنع حصول برضو الكف. تمام كده يا شباب؟ طيب ايه المستحضرات اللي عندي بتشتغل كانتي تصف؟ اول حاجه اسمها الستيم انهيليشن، سوري، حاجه اسمها الستيم انهاليشن، ان هو يستنشق بخار الميه. بس احيانا ما بيبقاش بخار بس، يعني احيانا بحط فيه نعناع، اللي هو ماده النعناع اللي هي المنثول، او حاجه اسمها تنكشر بنزوين، كمواد محفزه، وهنشوف دلوقتي الميكانيزم اللي بتشتغل بيه. او ان حاجه اسمها البنزونيتد وده هناخده برضه بالتفصيل. او ان هو ياخد ديمالسنت، وده لو مش عندك في النوت زوده، ياخد ديمالسنت يعني مرطب، تمام، زي الليكوريش اللي هو العرق سوس والعسل. طيب تاني كده، ايه الحاجات اللي ممكن اخدها كبريفرال؟ تعالى نمسكهم واحده واحده ونشرحهم. اول واحده اللي هي الستيم انهاليشن، ان انا اقول له خد حمام ميه سخنه، مش يستحمى لا. فاكر انت، اروح لجدتي كده اقول لها بتعالج الكحه ازاي، تقول لك هات طشت كده، تمام، طشت ميه سخنه ويغلي، خليه مغلي كده ويطلع دخان، وهات الفوطه حطها فوق راسك وحط في وشك فوق الايه، فوق الطشت، خلي الدخان يدخل عن طريق الجهاز التنفسي. تمام. الفكره بتاعتي ان انا برطب الميوكس وبرطب الجهاز التنفسي، فالماده اللي عامله تهيج واريتيشن عندي تروح. يبقى تاني يا شباب، انا بعمل ترطيب للجهاز التنفسي عن طريق بخار الميه. احيانا بضيف ماده زي المنثول اللي هي النعناع، واحنا عارفين ان النعناع ده حاجه كده ايه، حاجه تعتبر مهدئه برضو، فانا باخد احيانا منثول، او احيانا حاجه اسمها تنكشر بنزوين، بحيث انها برضو تساهم في عمليه الايه، في عمليه التلطيف، او بنسميها عمليه المويسترايزنج. انا بعمل مويستشر، برطب الايه، برطب الطريق بتاع الاير واي بتاعي. يبقى ده اول حاجه اللي هي الستيم انهاليشن. تاني حاجه اللي هي البنزونيت. البنزونيت دي عباره عن ايه؟ قال لك البنزونيت ديت الميكانيزم بتاعها انها تعتبر انستيزيا، يعني مهدئات مخدرات، بتروح تشتغل على ايه؟ على الاسترتش ريسبتور اللي هي الكف ريسبتور اللي موجوده سواء في اللنج، او عندي كذلك في الريسبيراتوري باسج واللنج والبلورا. هتروح تشتغل على الاسترتش ريسبتور ديت وتعمل سبريشن للكف ريفلكس، يبقى هي برضو هتشتغل بريفرال على الكف ريسبتور وتروح تمنعهم، فتعمل لي سبريشن للكف ريفلكس. تمام. دي اسمها ايه؟ اسمها بنزونيتيت. تمام، بنزيناتيت. طيب البنزيناتيت ده مشكلته ان هو ايه؟ هو مهدئات انستيزيا، فممكن الشخص عندي يحس بديزنس، دوار، يحس بدوخه كده، واحيانا بيحس بتنميل في الاصابع لان هي بتدخل اورالي، تمام، بتدخل سيستميك، فممكن يحس بتنميل في الاصابع، اصابعه كده منمله. او عندي ممكن يبقى اكتر طبعا بما انه بياخده عن طريق الاورال، فيقول لك لو الحبايات دي فتحت في البق، هتبدا الماده بتاعتي ديت اللي هي تعتبر الماده المخدره تنزل بقى عندي على اللسان، في الماوث كافيتي، في الثروت، في الحلق، وتبدا انها تعمل نمبنس او تخدير فيهم، تمام، تبدا تبقى منمله او متخدره كده. تمام، وبالتالي البروكوشن مهمه جدا ان انبه على المريض بان الحبايات دي تتبلع، مش تحطها تحت اللسان ولا تمضغها ولا الكلام من ده. تمام كده. يبقى ده تاني حاجه من الانتي تصف اللي هي بريفرال انتي تصف، يعني شغاله على الريسبتورز، اللي هي مين؟ اللي هي البنزونيتات. اتفقنا انها بتشتغل على الريسبتورز بتاعت الكف ريسبتور، اتفقنا معايا ان هي ممكن تعمل لي ديزنس، دوخه، ممكن تعمل لي تخدير للسان او الماوث او الثروت لو فتحت في البق، وبالتالي لازم اخد بالي منها. طيب والنوع الثالث اللي هو الديمالسنت ده اللي هو مرطبات، بتبقى مواد زي مثلا زي العرق سوس، زي الهاني، العسل، حتى يقول لك ايه لما يجي لك كحه اشرب ميه، خد حمام سخن كده زي ما اتفقنا اللي هو الستيم انهاليشن، وكل عسل، تمام، واشرب ليمون، شويه حاجات كده ايه خلطبيطه بالصلصه، ما هي دي فعلا، ما هي مهدئات، كل ده بهدف انها تعمل ايه؟ تهدئه لمجرى الهواء بتاعي. طيب في حاجات بقى بقول عليها سنترال يعني ايه؟ سنترال يعني هتروح على الكاف سنتر اللي في البرين وتعمل له سبريشن وتوقف شغله. في عندي منها نوعين، حاجه اسمها الاوبيويد وحاجه اسمها ايه؟ النون اوبيويد. الاوبيويد نون سيلكتيف، يعني بشكل عام هي بتبقى عباره عن ادويه اوبيويد ديت هتاخدها في السنه الجايه، تعالى ناخدها بس قدام، او عايز ناخد الاسماء قدام، هناخدها قدام اهي. طيب الانتي تصف اللي هي السنترال عندي منها نوعين، في عندي الاوبيويد اللي من امثلتهم الكودايين، يبقى انا عندي الاوبيويد نون سيلكتيف، في حاجه اسمها اوبيويد نون سيلكتيف اللي هي الكودايين، واختها اللي هي الهيدروكودايين. طيب الفكره بتاعت الكودايين واختها دي ايه؟ الكودايين ده يا شباب ماده اخت المورفين بالظبط، تمام، اخت المورفين، وبالتالي يعني بنقول ان هي ماده تعتبر مخدره، ماده تعمل ادمان اصلا، ماده مهدئه بس بتعمل ادمان. فهي الفكره انها ناتشورالي انا بستخلصها اصلا من مشتقات المورفين زي ما اتفقنا. حلو.
في عندي الكودايين وفي عندي اختها المتصنعه اللي اسمها الهيدروكودايين ودي الاكثر استخداما. طيب الفكره بتاعتها ازاي بتشتغل؟ اول حاجه هي بنقول انها ليها انالجيسيك بروبرتيز، هي شغاله كانالجيسيك كمهدئ، بتروح على البرين وتعمل انالجيسيا في اكتر من سنتر من ضمنهم الكاف سنتر. عشان كده الكودايين مستحضرات دايما مستحضرات الكحه الناشفه اللي الانتي تصف تلاقي فيها ايه؟ تلاقي فيها ولو اكتر من حاجه من ضمنها الكودايين. اهم حاجه بتلاقي غالبا بتلاقي فيها ايه؟ الكودايين ده. يبقى الكودايين ده يعتبر ايه؟ يعتبر مهدئ بالنسبه لي. طيب الفكره بتاعته او مشكلته الاساسيه ان هو ادكتيف، يعني بيعمل ادمان. عشان كده في ناس حرفيا مدمنين دواء كحه، مش عارف انت سمعت عنهم او لا. يروح الصيدليه يقول له دكتور انا عايز دواء كحه، تمام، والدواء الفلاني، ما هو عارف ان في كودايين في الدواء الفلاني، ياخد الدواء عشان يمخمخ. يا عم ده دواء يا عم عشان امخمخ، واخد بالك انت يا معلم؟ طيب فمشكلته ان هو بيعمل ادمان، عشان كده دي الخطوره بتاعته. الميكانيزم اصلا اوف اكشن بتاعه بنقول ان هو بيروح يعمل دايركت انهبيشن للكاف سنتر اللي في المظله، تمام كده. بس بادّيه بجرعة قليلة، يعني ما باحاولش أدّيه بقى بالجرعة العالية اللي بتعمل لي analgesic لكل إيه، لكل الcenter اللي في الbrain، لأ أنا بادّيه بجرعة قليلة يا دوبك هتأثّر على الcough center وتدّيني الeffect اللي أنا عايزه، تمام. طيب مشكلته زي ما اتفقنا إيه بقى؟ مشكلته أول حاجة اللي هي الdependence اللي هي الإدمان، إن هو بيبقى الشخص مدمن عليه بعد فترة. ممكن يعمل لي constipation لإنه بيقلل حركة القولون، وبالتالي بيحبس الأكل في الأمعاء، وبالتالي تقعد فترة طويلة تحصل لها hardness، يبقى عندي شخص إمساك أو constipation أكرمكم الله. ممكن يبقى عنده dysphoria، شوية إحساس بالانزعاج وanxiety وغيرها، وممكن يحس بfatigue كذلك. يبقى الكودايين بسبب الadverse effect بتاعتي غير محفّز تمامًا، وأهم مشكلة عندي وهي الdependence الإدمان. عشان كده بدأوا إن هم يصنّعوا بقى حاجة اسمها opioid non selective، أو بنقول عليها non opioid. non opioid يعني هي في الأصل مش بنفس الstructure بتاع الopioid اللي هو الكودايين ده، لأ أنا جِبت عملت تعديل عليها، بس هي بقى بتبقى selective على الكَف بتاعي بقى. فبيقول لك إنها عبارة عن selective central antitussive، selective central antitussive. مثال عليها إيه؟ الديكستروميثورفان، ديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان ده فكرته إن هو متصنّع زي ما اتفقنا، بيبقى less analgesic بقى، وبالتالي مش هيأثّر أوي على الbrain، وكذلك بيبقى less addictive، يعني برضه أقل في الإدمان، فالشخص بتاعي مش هيدمن عليه برضه فترة طويلة. بيشتغل برضه selectively على الcenter اللي هو الcuff center بتاعتي، ولكن less addictive، less analgesic، less respiratory depression and less constipation. أغلب الحاجات اللي كانت بتحصل بسبب الكودايين أنا هنا إيه، أقل بكتير عندي في الديكستروميثورفان. ما هو متصنّع يبقى أكيد أنا مصنّعه بمزاجي، ولكن كالعادة هو بيعمل لي sedation. يعني أصلًا أغلب الأدوية الكحة يقول لك إيه، تاخد دوا كحة من هنا تدخل تنام. ما هو ليه؟ لإن هو بيعمل sedation effect، تمام. أحيانًا ممكن يعمل hallucination على خفيف كده، وفي بعض الحالات لو في الlarge dose ممكن يعمل لي إيه، الdysphoria، برضه إحساس بالانزعاج والتوتر وغيرها. يبقى إحنا اتكلمنا مع بعض دلوقتي على أول جروب عندي من الأدوية اللي اسمها إيه، الأنتي دراج. قُلت لك الأنتي دراج ديّة عبارة عن أدوية هتمنع الكحة تمامًا. أستخدمها إمتى؟ في الdry cough فقط. يبقى أول سؤال بتسأله للمريض اللي بيدخل لك العيادة، أنت يا حبيبي يا مريض يا قلبي بقى لك كام يوم بتكح؟ أول حاجة بقى لك كام يوم بتكح عشان تشوف هل مستاهل إنه ياخد دوا أو لأ. طيب وتعرف هل هي acute برضه أو chronic. طب حلو أوي، عرفنا الحمد لله. طيب الكحة اللي بتكحها دي بنشفة والّا ببلغم؟ يقول لك كحة بنشفة، تبدأ ده تكلمني بقى على الأنتي تصف. الأنتي تصف اتكلمنا إن هم أدوية بتروح تمنع الكحة، يا إما حاجة تبقى peripherally شغالة على الperipheral، واتكلمنا إنها سواء إنك تستنشق بقى بخار مَيّة في منسول في نعناع، أو إنك عرق السوس أو عسل اللي هي الdemulcent، أو إنك تاخد الإيه، البنزونيت اللي هو يعتبر إيه، اللي برضه يعتبر دوا بس بيشتغل بقى على الcough receptors ويقفلها. طيب أو إنك تاخد أدوية بقى اللي هي السنترال دي، حاجة بتشتغل بنقول عليها opioid من عيلة الopioid، تمام، ودي عيلة مخدرة، عيلة من أدوية الإدمان يعني أخت المورفين زي ما اتفقنا، وبالتالي مشكلتها إنها بتعمل إدمان، ولكن أنا بادّيها blue dose عشان بس مجرد إنها تعمل suppression للcough center اللي في الbrain. طيب بس بسبب الإدمان اللي بتعمله بدأت إن أنا أدوّر على حاجة تانية زي الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان ده يعتبر أفضل منه، وبالتالي باستخدمه في dry cough زي ما أنت شايف شراب أهو. طيب بس مشكلته إن هو بينوّم، تمام، ودي حاجة مشهورة عن أي أدوية cough بشكل عام. طيب تخيل بقى شخص عنده productive cough، عنده كحة ببلغم. تتوقع كده الكحة ببلغم دي سببها إيه؟ سببها والله مثلًا إن في زيادة في الmucus secretion. طب ودي بتحصل إمتى؟ والله هي بتحصل أكيد لو الشخص مثلًا عنده inflammation في البرونكاي، في التراكية، عنده مرض الأزمة، عنده chronic obstructive pulmonary disease يعني انسداد في مجرى الهوا. كل ده بيبقى أصلًا نتيجة إن الجدار بتاع الأنابيب بتاعتي أصبح سميك، وفي نفس الوقت الميوكس زاد عندي في الحجم. فالشخص عشان يقدر يتنفس بيضطر إن هو يكح كتير عشان يحاول يطلّع البلغم اللي بيتراكم عنده في المجرى بتاع الهوا. وصلت الفكرة؟ طيب أنا لو دلوقتي عايز أعالج المريض، هل ينفع أدّي له antitusif؟ أنا عايزك أنت تقول لي، هل ينفع أدّي له antitusif يعني دوا يمنع الكحة؟ طبعًا ما ينفعش، لإن أنت كده هتخلّي الميوكس يتراكم أكتر ويسد مجرى الهوا تمامًا والمريض يموت فيها. لعلمك المريض ممكن يموت فيها لو وصفت له antitusif وهو عنده كحة ببلغم، تمام؟ طيب في الحالة دي باضطر أوصف بقى أدوية اللي هي الmucolytic، حاجة باسميها mucolytic وexpectorant.
الميوكيوليتيك ديت من اسمها ميوكو يعني ميوكس، وليتيك يعني بيكسر، يبقى ده دواء زي ما هنشوف دلوقتي بيروح يكسر الميوكس. فلما انا اكسر جزيئات الميوكس واخليه بدل ما هو حاجات ريجيد كده موجوده عندي في الانبوبه اصبحت جزيئات صغيره، اجي المريض يكح هيكح بسهوله فيطردها بسهوله. يبقى انا بسهل له عمليه الكف بحيث ان هو كده ايه مش هيعاني وهو عمال يكح فترات طويله او بيكح بلغم كتير. تمام. او اني ادي اكسبكتورنت، والاكسبكتورنت ديت بنعتبرها حاجه بتلين الميوكس. الميوكس دي ماده مخاطيه، مخاطيه يعني اللزوجه بتاعتها عاليه، ماده لزجه. فانا عايز ازود كميه الميه فيها بحيث ان كميه الميه لما هتزيد هتخلي الدواء بتاعي ايه سوري هتخلي الميوكس يخرج بسهوله. هنشوف الكلام ده تاني مع بعض دلوقتي حالا. بص معايا كده، اول حاجه عندي اللي هي الميوكليتيك. الميوكيوليتيك يعني ايه؟ يعني ادويه بتكسر الميوكس. الديفينيشن بتاعها عباره عن ايجنت بتعمل لي ليكوفاي الميوكس اند فاسيليتيتد الاكسبكتوريشن، يعني بتساعد في عمليه اخراج الميوكس اللي بنسميه اكسبكتوريشن دي وترطيب الميوكس من غير ما تزود حجمه، من غير ما هتزود حجمه، امال بتكسره لحتت صغيره فاقدر ان انا اطلعه بسهوله. لكن انا ما زودتش فيه حاجه خالص، لا زودت ميه ولا هم يحزنون. عشان لما اجي اخد لك النوع الثاني اللي اسمه اكسبكتورنت ده انا بزود فيه، بخلي الخلايا تزود كميه الميه اللي حوالين الميوكس فيبقى الميوكس سايح فاقدر اطلعه بسهوله، وبالتالي انا هناك بزود كميه الميوكس. طيب الميوكيوريتك ديت عندي اكزامبل بتاعتها حاجه اسمها البروميكسين، عندي حاجه اسمها البروميكسين، حاجه اسمها الامبروكزول، حاجه اسمها كاربوسيستاين او الان اسيتايل سيستاين، وحاجه اسمها الايودايد. تعالى واحده واحده ناخد كلهم، موضوع بسيط خالص، هناخد في كل واحده بس كلمه واحده اللي عايزك تعرفها فيها. ركز معايا. اول حاجه اللي هو اللي اسمه البرومهيكسين. البرومهيكسين ده يا شباب، البرومهيكسين ده بنقول ان فكرته ان هو بيعمل فراجمنتيشن للجلايكوبروتين اوف سبيوتم. عشان بس نفهم الجزء ده، سوري عشان نفهم بس الجزء ده يا شباب. المخاط ده عباره عن ايه؟ عباره عن ماده ليكويد تمام على شويه جلايكوبروتينز. يبقى انا عندي شويه جلايكوبروتين ماسكين في بعض تمام، ده اللي بيدي اللزوجه العاليه للميوكس. الجلايكوبروتين اللي ماسك مع بعض ده ماسك بحاجه بنسميها داي سلفايد بوند، يعني سلفايد جروب ماسكه في سلفايد جروب تمام، وماسك خلي البروتين يمسكوا في بعض تمام كده، مخليه بقى السبيوتم بتاعي يبقى ماسك ببعضه كده بالطريقه دي. حلو قوي. فيقول لك لو انا عايز ادي دواء ميوكيوليتيك يعني بيكسر الميوكس، قال لك يا اما تروح تكسر لي البروتينات ذات نفسها من اولها لاخرها كده، او تروح تكسر لي الايه الداي سلفايد بوند اللي بيتكون عندي تمام. فيقول لك اول دواء اللي هو البروميكسين ده بيعمل فراجمنتيشن للجلايكوبروتينز بتاعه الميوكس، وبالتالي انديوس لديبولاريزيشن او ديبولاريزيشن اوف ذا ميوكس، بيخلي الميوكس بتاعي متكسر واجزاء صغيره اقدر ان انا اطلعها بسهوله. ولكن مشكلته ان هو ما ينفعش في مرضى البيبتيك ألسر، نوت يوزد ان بيبتيك ألسر. ليه؟ قال لك لان الدواء ده اللي هو البرومهيكسين ده اورالي، بيتاخد اورالي، وبالتالي حبايات يعني هتنزل عندي فين؟ هتنزل اول حاجه في الاستومك. المعده بتاعتك يا شباب متبطنه بطبقه من المخاط، بطبقه من الميوكس تمام. يبقى المعده بتاعتي اصلا ايه؟ المعده بتاعتك دي متبطنه اصلا بطبقه من الميوكس. عشان ايه؟ عشان يحميها من الاتش سي ال اللي موجود جوه، من الحمض اللي موجود جوه. لان الحمض اللي موجود جوه ده لو وصل للخلايا بتاعه جدار الميوكس سوري جدار الاستومك هيعمل فيها ضرر والسر، حاجه بنسميها القرحه او الالسر تمام، بيبتيك السر. حلو قوي. صاحبنا ده بقى الدواء الجميل بتاعنا ده لو دخل عن طريق الجهاز الهضمي ووصل للاستومك هيأثر على الميوكس الموجود في الاستومك ويكسره، ميوكوليتيك، وبالتالي يبدا ان هو يكسر لي الميوكس في الاستومك، فالمرضى اللي عندهم قرحه في المعده تزيد عليهم الاعراض ويزيد عليهم الالم. وصلت الفكره؟ وبالتالي ما ينفعش يستخدموا البروميكسين ده في البيبتيك ألسر. عشان كده طلع اخوه اسمه امبروكزول. الامبروكزول ده بيبقى سيميلر بالظبط في نفس الميكانيزم للبروميكسين، يعني برضه بيروح يكسر الجلايكوبروتينز بتاعه السبيوتم، ولكن ميزته بقى ان هو اصلا في الاصل عباره عن ميتابولايت من الدواء الكبير بتاعي، يعني عباره عن ناتج تكسير اصلا من الدواء، بس هو اكتيف ميتابولايت. طيب الميزه بقى بتاعته ان هو بيبقى ايه؟ ليس افكتد على البيبتيك ألسر. يعني مرضى البيبتيك ألسر لو انا مضطر اديهم واحد من الاثنين دول يبقى اديله ايه؟ اديله الامبريكزول، لان هو بيبقى ايه؟ ليس افكتد شويه على الميوكس بتاع المعده، فبالتالي ممكن اديه في مرضى البيبتيك ألسر يعني عادي. طيب في عندي حاجه اسمها الان اسيتايل سيستاين. ان اسيتايل سيستاين ده يعني حمض اميني كان فيه سلفر جروب، يعني كان في نهايته كده في عندي مجموعه سلفر مكشوفه. طيب السلفر جروب دي هتيجي تمسك على، فاكر انت لما قلت لك ان الميوكس بتاعي عباره عن داي سلفايد بوند؟ قال لك السلفر دي هتروح كسره السلفر بتاعه الميوكس وشابكه هي في السلفر الثانيه تمام. فيبقى عندي ايه؟ فيبقى كسرت لي الروابط بتاعه الميوكس، يبقى عندي الان اسيتايل سيستاين او اسمها الكربوسيستاين، يا دي الاثنين برضو بيشتغلوا بنفس الميكانيزم، الاثنين فيهم سيستاين، الاثنين فيهم سلفر جروب تمام، فتروح تمسك لي في السلفر بوند وتكسرها. وصلت الفكره؟ وبالتالي برضو بقلل الفيسكوسيتي او بقلل اللزوجه بتاعه الميوكس. حلو قوي. الايودايد بقى ودي ركز فيها، الايودايد اللي هو الصوديوم بوتاسيوم ايودايد، وده بنقول ان هو بيبقى عباره عن ايه؟ الميكانيزم بتاعه هو بيحفز انزيم عندك موجود اسمه بروتيوليتيك انزيم، انزيمات بتكسر البروتين. فهذه الانزيمات لما هتتحفز بواسطه الايودين
هيبدا ان هو ياثر عندي على الميوكس ويكسره، لان البروتيك الانزيم بتروح تكسر الميوكس، وبالتالي انا كده عملت الميوكليتيك افكت بتاعي بطريقه اندايركت. تمام كده يا شباب؟ طيب يبقى تاني انا عندي الميوكليتيك دراجز خلصناهم كده مع بعض، عباره عن ايه؟ عباره عن 4 امثله زي ما انت شايف معايا، كلهم بيتاخدوا اورالي. تمام. اول حاجه اسمها البروموهيكسين، ولكن مشكلته انه ما ينفعش يتاخد للبيبتيك ألسر، فاضطريت اكتشف له دواء بديل اسمه الامبروكزول. حلو قوي. طيب في عندي حاجه اسمها الان اسيتايل سيستاين، واختها اللي هي الكربوسيستاين، ودي بتروح تكسر لي السلفايد بوند، الباي سلفايد بوند. في عندي حاجه اسمها الايودايد، ودي بتروح تعمل بوتنشيشن، تحفيز للانزيم اللي اسمه بروتيوتيك انزيم، فيكسر الميوكس اسرع. تمام كده يا شباب؟ طيب احنا كده اخدنا مع بعض الايه الاربع ادويه اللي بتعمل لي ايه، اللي بستخدمها في علاج او بسميها ميوكليتيك دراج. طيب في عندي بقى حاجه اسمها اكسبكتورنت ديت او طارد للبلغم، من اسمه كده يبقى انا هستخدمه عشان اطرد البلغم اللي موجود عندي جوه الجهاز التنفسي. طب هترده ازاي بقى المره دي؟ قال لك مش هتكسره، انت هتعتمد على ايه؟ هتعتمد على انك بتزود كميه الميه اللي فيه، بتزود الووتر كونتنت، وبالتالي كميه الميوكس هتزيد في العدد، في الحجم بتاعها هتزيد كميه الميوكس عند المريض، ولكن هتبقى سايحه في بعضها، فلما يجي يكح هتطلع بسهوله. يبقى انا برضو بسهل الكحه على المريض بتاعي. تمام كده؟ يبقى بتعتمد على حاجه اسمها الدكوا ديهايدريشن. تمام. ودي تعتبر واحده من اهم الحاجات اللي بستخدمها في علاج الكحه، لدرجه ان انا مفيش مستحضر دوائي ان اكسبكتورنت في الصيدليه الا لما يبقى فيه ايه حاجه اسمها الجوفنسين. يقول لك انا عندي منه نوعين، حاجه او تو اكزامبل، عندي حاجه اسمها البوتاسيوم ايودايد، وده احنا لسه اخدينه حالا، احنا لسه واخدينه حالا يا اولاد مع بعض، كان هو ميوكليوتيك بيروح يكسر الميوكس، كان بيحفز لي الانزيم اللي كان اسمه بروتيوريتيك انزيم عشان يكسر الميوكس. قال لك وكذلك بيشتغل كاكسبكتورنت، انه بيزود كميه الميه اللي موجوده في الميوكس كذلك، فبيحفز خروجها، يبقى طارد للبلغم. تمام. ده بالنسبه للايودايد، بس ليه مشاكل بقى كتيره جدا هنشوفها دلوقتي، وبالتالي الدواء الافضل منه واللي بيقول لك عليه زي الجوافه كده، تمام، اسمه جوافنسين. تمام. جوافنسين حاجه كده تحفه زي الجوافه كده، فيقول لك جوافنسين، وده مفيش دواء مستحضر دوائي في الصيدليه اكسبكتورنت اغلبهم تقريبا فيه الماده الفعاله دي. تمام. طيب الميكانيزم بتاعه زي ما احنا اتفقنا ان هو بيروح يحفز الايه البرونكيال جلاند انها تفرز لي لو فيسكس ميوكس، بيخلي الميوكس يخرج عندي لزوجته قليله، لو فيسكوسيتي ميوكس. تمام كده؟ لزوجته قليله، سايح في بعضه، فاسهل خروجه بسهوله. تمام. طيب ودي الصوره بتاعت الجوفنسين دوت. المشكله بتاعتي ان الادفيرس افكت بتاعتي بتتلخص عندي في البوتاسيوم ايودايد. البوتاسيوم ايودايد يا اولاد اللي كنت باخده كميوكليتيك واكسبكتورنت، ده مشكلته ان انا باخده اورالي مثلا، فبيدخل عندي على السيستميك سيركيوليشن، يعني مشكلته لما يدخل على السيستميك سيركيوليشن يعمل لي بقى اعراض مختلفه. يقول لك ان هو اولا لما تيجي تاخده اولا اورالي بيبقى ليه طعم مر كده، ميتاليك تيست، طعم حديدي، تمام، مر، ميتاليك تيست. الامر الثاني ان الايودايد ده بيدخل في تصنيع الثيرويد هرمون، الثيرويد هرمون اللي هم اسمهم تي 3 وتي 4 لما تيجي ان شاء الله تاخد شابتر الاندوكراين بعدين. المهم الثيرويد هرمون دي محتاجه عشان تتصنع مين؟ بتصنع الايودايد، كانك عمال تزود لي كميه الايودايد في الجسم. مين المسؤول عن تصنيع هذا الثيرويد هرمون؟ حاجه اسمها الثيرويد جلاند. فلما جنبك بتزود كميه الايودايد او تقلله بيحصل حاجه اسمها ثيرويد ديسفانكشن، فشل في وظيفه الثيرويد جلاند. تمام كده؟ طيب طبعا الادويه اللي انت بتاخدها ديت زي ما اتفقنا اتاخدت اورالي واتاخدت على السيستميك سيركيوليشن، وبالتالي ممكن توصل كذلك للماوث كافيتي وتبدا تفرز لي بقى ايه، تزود لي السكريشن برضو بتاع اللاكريمال جلاند، تلاقي الشخص مثلا بيدمع كتير، النيزل جلاند، السليفري جلاند. فانا من الاول كده ابقى عامل حساب ان المريض ممكن مثلا يجي يقول لي يا دكتور انا عندي بقيت برشح مثلا السلايفا كتيره، بقيت بدمع، دي حاجه طبيعيه جدا كادفيرس افكت عندي لايه، لادويه الاكسبكتورانت. وصلت؟ يبقى احنا كده يا شباب شرحنا مع بعض ايه، شرحنا مع بعض حاجتين، شرحنا الانتي تصف وشرحنا اللي هي الميوكليتيك مع الاكسبكتورانت. الانتي تصف ديت الانديكيشن بتاعها امتى استخدمه اهي، استخدمها في حالات النون بروتكتيف كف، يعني الكحه الناشفه، دراي كف. تمام كده؟ اللي بتحصل بسبب ايه؟ مثلا انفلاميشن، ماده دخلت عملت اريتيشن، وبالتالي هذا الاريتيشن والانفلاميشن اللي حصل عندي بالمواد بقى بتاعت الانفلاميشن اللي حصلت دي، لازم قدر الامكان احاول ان انا ايه، اقلل الكف كعلاج للاعراض اللي بتظهر عندي نتيجه الانفلاميشن ده. طب هعالج الكف ازاي؟ اوقفه تماما، اوقف الطريق بتاعه، اروح يا اما اوقف الريسبتور اللي بيشتغل عليه او اطلع على البرين واقوم مبوظه. تمام، ابوظ اللي هو الكف سنتر اللي عندي فوق. طيب فبنقول في حالات الفرنجايتس يبقى انفلاميشن اهوت في الفارنكس، حالات الفيرال انفكشن، حالات الحساسيه الالرجي زي الازمه، حالات السموكينج، حالات الاسيد ريفلكس، الاسيد ريفلكس اللي هو ارتجاع المريء اللي هو الجيرد، ان الشخص عندي الاكل بتاعه يطلع لفوق شويه في الاسوفيجاس وبعد كده يرجع ينزل تاني. الحركه اللي بتحصل ديت بتخلي الايه، ممكن بقى يعمل اريتيشن في الجهاز التنفسي، فالشخص يبقى عنده ايه، كحه مستمره مع كل مره بيحمل فيها ارتجاع للمريء، الاكل بيرجع لورا. طيب او لو هو بياخد دراج زي الاس انهبيتور، اتفقنا مع بعض ان عندي انزيم كان اسمه الاس انزيم، والاس انزيم ده بيروح يكسر مواد زي البراديكاينين وزي السبستنس بي.
لما جنابك تاخد اس انزيم انهبيتور لعلاج الضغط، لعلاج اي حاجه، الانزيم ده بيروح يوقف، او سوري الدواء ده بيروح يوقف الانزيم، فيزيد عندي كميه البراديكاينين ويزيد عندي كميه السبستنس بي، واللي دول بيروحوا يشجعوا الكف او بيعملوا اريتيشن طبعا فيشجعوا حصول الكف. تمام كده؟ طيب اما بقى بالنسبه للميوكيوريتيك والاكسبكتورانت دي، واتفقنا مع بعض انها بتبقى ادويه بتستخدم امتى؟ بتستخدم لو في برودكتيف كف، لو في بلغم. تمام؟ سواء بقى الشخص ده عنده كرونيك ريسبيراتوري ديزيز، مرض ريسبيراتوري ديزيز مزمن وبالتالي بيصاحبه طبعا انفلاميشن في الميوكس فتزيد كميه الميوكس عندي، او كرونيك ساينوسايتس او اوتيتس ميديا، او الاهم بقى اللي هو البلمونري كومبليكيشن، زي مثلا ان هو طالع من عمليات او طالع من بعد صدمه تروما، حادثه او حاجه. الشخص ده بيبقى مثلا بعد العمليات المسلز اصلا بتحصل لها كونتراكشن، مثلا في عندي السبيوتوم اصلا اتراكم فتره طويله. الحاجات دي كلها بضطر ان انا احيانا بدي بدي طارد للبلغم للمريض بتاعي مجرد بعد العمليه، بحيث ان انا اشجع ان الميوكس ما يسدليش مجرى الهواء. تمام؟ طيب احنا كده خلصنا مع بعض جزء الكف اللي اتكلمنا فيه عن نوعين الكف، دراي وويت كف. انا مش عايز اطول عليك بصراحه رغم ان الكلام ممتع، والتكرار ده بيوفر عليك بعد كده انك تتذاكر بعد كده. تعال نطبق اللي احنا فهمناه اهو. بص معايا، ركز معايا. احنا اتفقنا مع بعض المريض هيجي لك يشتكي من ايه؟ من كحه. الكحه دي شرطها انه تبقى قعدت فتره طويله. طيب تساله سؤالين، هل هي دراي او ويت كف، وايه المده اللي قعدتها؟ تمام؟ وتبدا بقى توصف الدواء وانت مرتاح. طيب بس زي ما اتفقنا الدواء اللي انت بتوصفه للمريض بيبقى متكون من حاجتين: تعالج لي المشكله نفسها، يعني تشوف هل عنده انفلاميشن، عنده انفكشن، وتدي ادويه للانفكشن ده، وتروح تعالج بقى الكف دي بصوره سيمبتومز، انها عباره عن سيمبتومز للمرض، فتبدا بقى تدي ادويه توقف الكف. اتفقنا؟ تعال نبص كده في السؤال ده. يقول لك عندي شخص عنده دراي كف اهي، دراي تمام، واتكررت بشكل طويل جدا بالذات ات ايفنينج. طيب حصل له كذلك نيزل كونجيشن، وبتحصل لما يتعرض لدست وكولد ويذر. يبقى ده فعلا لما بيتعرض لدست، اتربه، او للجو البرد، بيعمل اريتيشن عندي في الجهاز التنفسي، فبيسبب لي دراي كف اللي كانت موست فريكوينت. يبقى هي متكرره اهي، ودراي كف، يبقى ده فعلا عنده كف انا محتاج اديله ادويه. دراي بستخدم لها انتي تصف سواء كانت بريفرال او سنترال. ممكن انصحه في الاول اقول له حاول مثلا تعمل حمام ميه، بخار ميه، مش واديله بتبقى في الصيدليات يعني مواد كده فيها نعناع وبتتحط في البخار الميه ده، او مثلا ان انا بقول له خد عسل مش عارف زي ما اتفقنا، او اشرب عرق سوس، كلام من ده. تمام؟ طيب ده لو انا عايز اشتغل على حاجات بتشتغل بريفرال. طيب لو عايز حاجات تشتغل سنتري، يا اما اديله ادويه فيها كودايين، او ادويه فيها ديكستي، اللي هو الدواء الثاني اللي كان اسمه اللي كان اسمه ديكسترو ميثورفان، عشان ما فيهوش ادمان، ما بيعملش ادمان. طيب يبقى اول حاجه بيقول لك بريدكت الكوز اوف ذا دراي كاف ان ذيس كيس. توقع كده ايه المشكله عنده، ليه عنده الكف ده؟ هو نتيجه واضح ان هو عنده نيزل انفكشن اهو، زي ما انت شايف عنده اللي هو الالرجي من الدست عندي ومن الكولد ويذر. طيب ايه بقى التريتمنت اللي ممكن استخدمه؟ اول حاجه لازم تقول لي ان انا لازم اديله اديله انتي تصف دراج. طيب الحاله الثانيه ست عندها 40 سنه، بتشتكي من شيستي كف، يعني كحه قويه عندها. تمام؟ وبتبقى برودكتيف اهي، برودكتيف، وفيها لوت ثيك سبيوتم وذ جرين براون كلر. لما اقول لك ان في عندها سبيوتم يبقى خلاص ده عباره عن بروتكتيف كف. بس كلمه جرين او براون كلر يعني السبيوتم ده طالع ببص سيلز، بصديد، ده معناه ان عندها بكتيريا انفكشن. يبقى اول حاجه لما اجي اقول لك بقى ايه السبب بتاعتي بتاع الويت كف بتاعي، تقول لي لازم الاول اقول لي ان ده عباره عن عباره عن انفكشن عندي في الريسبيراتوري سيستم. طيب ايه التريتمنت بتاعي؟ ادي الاول انتي بايوتيك، وبعد كده ابدا بقى ادي اكسبكتورانت او ميوكيوريتيك. تمام كده؟ طيب اخر حاجه هنختم بقى بيها المحاضره حاجه اسمها الاكسجين ثيرابي. احيانا بعض المرضى لا قدر الله يجوا لي العياده او يجوا لي الطوارئ ومضطر اركب لهم اكسجين، وزي ما انت شايف لا قدر الله بعض مرضى الكورونا في الحالات السيفير بيبقى عندهم نقص في كميه الاكسجين عندهم في الدم. تمام؟ طيب ممكن باكتر من شكل زي ما انت شايف في الصور كده، ممكن تتركب عندي بالصوره ديت، او بتبقى عندي بتبقى طبعا عباره عن انبوبه اكسجين، وتتركب باكتر من شكل من الاجهزه اللي انت شايفها دي. طيب الانديكيشن امتى بستخدمها؟ من اسمها كده بتبقى سبلاي للاكسجين، وبالتالي بستخدمها في حالات الهايبوكسيا، شخص عنده نقص في الاكسجين. طيب تتوقع كده هو عنده نقص في ايه؟ قال لك يا اما اكيوت او كرونيك. كلمه اكيوت المقصود بيها ان عنده نقص في الاكسجين مفاجئ. تمام؟ زي مثلا لو عنده مايوكارديال انفراكشن. تمام؟ اللي عنده انفراكشن في عضله القلب او موت في عضله القلب، وبالتالي القلب مش هيقدر يؤدي وظيفته كويس، وبالتالي مش هيقدر يوزع الاكسجين للجسم، ففجاه الجسم يحصل له نقص في الطاقه والاكسجين. تمام؟ او يبقى عنده اكيوت بالمونري ايديما، والايديما اللي عنده جوه التيشو بتاعه اللنج منع الالفيولاي انها تتمدد، وبالتالي منع الالفيولاي انها تعمل الجاز اكسشينج، وبالتالي الشخص ده يبقى عنده برضه هايبوكسيا. ممكن يبقى المريض بتاعي كرونيك يعني ايه؟ يعني عنده مثلا انفلاميشن، او عنده مرض مستمر لفتره طويله، ومعاه سواء بقى حاجه اسمها كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، تاني كده كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، زي مرض الازمه بس ده استبعدناه طبعا منها، زي الامفيزيما. الحاجات دي كلها بيبقى الشخص عنده اصلا المشكله في التنفس ومش عارف ياخد نفسه ومجرى الهواء مسدود، وفي الحاله دي بضطر ان انا ممكن اضطر ان انا اديله لو حصل في هايبوكسيا اضطر ان انا اديله اكسجين ثيرابي. او في حالات الكونجستيف هارت فيلير مع الوقت وتطور الموضوع واصبح عنده هايبوكسيا، فاضطر اركب له جهاز اكسجين. طيب ازاي بعمل مونيتورنج ليها؟ لازم طبعا اعمل مونيتورنج عن طريق الارتريال بلاد جاز. بعمل تيست كده بقيس فيه
الجازز اللي موجودة عندي في الarterial blood تمام، في الدم اللي موجود فين، في الشرايين. باقيس بقى الأكسجين، باقيس الكربون دايوكسيد وغيرها. أو إن أنا عندي حاجة اسمها الأوكسيمتري اللي هو الجهاز اللي عندك تحت في الصورة ده، وده جهاز بيتحط زي ما أنت شايف عندي في الطوارئ، بيبقى في الاستقبال، بيبقى إيه، بيحط على الصابع كده وبيدّيني نسبة التشبُّع بتاعة الأكسجين في الدم، تمام؟ طيب الشخص الطبيعي يقول لك إمتى أوقّف بقى الأكسجين اللي أنا مركّبه للشخص ده، قال لك بتوقّفه لو الsaturation بتاعة الأكسجين بتاعتي وصلت ل92%، تمام؟ أعلى من 92% باقول للشخص ده أصبح دلوقتي في حالة طبيعية لحد دلوقتي، تمام كده؟ طيب الناس اللي عندها congestive أو chronic obstructive pulmonary disease ما بتوقّفش إلا يعني عمرها أصلًا ما هتزيد عن 92%، بيبقى عندهم نقص حتى لمّا هتركّب لهم الأكسجين ده، الأكسجين هيدخل بصعوبة كذلك، تمام؟ يبقى حتى الsaturation بتاع الأكسجين عندهم هيبقى بإيه، مش أكبر من 92%، يعني ما اتوقعش إن هي هتوصل معايا ل92%، لأ باضطر أحيانًا أوقّفها عند أقل أو كده. طيب الأكسجين ثيرابي بتاعي إيه الadverse effect بتاعتي؟ أولًا الأكسجين ده يا شباب مادة قابلة للاشتعال، وبالتالي لو شخص بيشرب دخان جنبه لا قدر الله أو حصلت حاجة ممكن يحصل له فرقعة أو تشتعل. كذلك بيعمل irritation للrespiratory tract. الأكسجين بتركيزه العالي لمّا يبقى عندي أكسجين بتركيز عالي بالمنظر ده ممكن يعمل تهيج للجهاز التنفسي وخلايا الجهاز التنفسي والmucus بتاعي، ويبدأ يعمل لي إيه، بيأثر أهو زي ما أنت بيقول لك على الميوكلوسيريا، تمام؟ عشان كده باضطر إن أنا أستخدم أحيانًا humidified oxygen. أكسجين مترطب مثلًا بمواد تانية بحيث إن هو يبقى إيه less irritant على الtissue بتاعة الجهاز التنفسي. أهو بيقول لك إن هو inhibition للmucociliary function، بيمنع الشغل بتاع السيليا اللي هي المفروض إنها بتتحرك، اللي هي الأهداب بتتحرك المفروض عشان تطرد الميوكس اللي برّه، هو بيوقّف شغلها أو بيبطّئ شغلها شوية، فبالتالي دي تعتبر adverse effect بالنسبة لي. بالإضافة لإنه في الأطفال الصغيرين ممكن يعمل لي حاجة اسمها الretro latent fibrophagia اللي هي بتبقى عبارة عن retinopathy أو عندي مرض في الretina بتاعة العين، تمام، في الأطفال حديثي الولادة. بكده نكون خلصنا محاضرة النهارده، محاضرة زي ما اتفقنا سهلة بسيطة، اتكلمنا فيها عن الأدوية بتاعة الكف، واتكلمنا في الآخر خالص عن الأكسجين ثيرابي بكلمتين صغيرين خالص، أتمنى يا رب ما أكونش طوّلت عليك، وفي نفس الوقت هتلاقي المحاضرة إن شاء الله سهلة في المذاكرة، بالتوفيق يا رب دعواتكم، سلام عليكم.